Judiciaire، كلشي كلشي، الورق كلشي، la plainte، كلشي. دابا انا اش بغيت؟ بغيتكم غير تريدوا تهضروا. صافي، صرا اللي صرا، راكم كتشوفوا كلشي. تصوروني اليوم، البوليس داو كلشي، la déclaration، داروا كلشي، les avocats الحمد لله دخلوا في l'histoire. دابا انا ما بغيتش غير الناس تبقى تهضر في les lives وتبقى تقول شي صوالح كاينين وما كاينينش. راكو شفتوا اش صرا. Voilà، اللي يكون شوفوا، ما كان لا تصاور، ما كان لا هادي، ما كان ما فيهاش هذا الشيء. انا ما نقولش على ذاك الانسان شنو فيه ولا شنو مرض ولا هذاك يبقى ديالو. انا اللي عليا درتو، مشيت للبوليس ديالي درت، ورحنا في فرنسا، وفرنسا غيجيبوا كل واحد، فهمتوا؟ درت la déclaration ديالي، شافوني les experts. راني من الصباح وانا في البوليس، من الصباح وانا مع les experts، ومن الصباح. Donc صافي صافي، دابا غنخلي البوليس دير خدمتها كما قالوا لي هما. البوليس غيديروا خدمتهم، واخا بنادم غيكون قال لك في النيبال ولا فين ما غيجيبوه، فهمتوا؟ انا غير باش نحكي لكم اش كان صاري، ما كان لا تصاور لا والو. دخلنا l'hôtel، فهمتوا؟ كنا انا، كان عمو، كانت واحد السيدة اخرى اللي معاه هو bien sûr، وكنت انا. انا كنت في التليفون مع واحد صاحبي. السيد قال لك ما تهضرش، la paranoïa، راكو عارفين ديال من la paranoïa. المهم انا بغيتش ندخل في شي صوالح، هذيك حياته ماشي شغلي فيه. Parano، انا نهضر مع السيد، عندي الحق نهضر في تليفوني، عندي الحق نهضر مع ما بغيت. ما تقطع، ما تجبد لياش التليفون من اليد. جبد ليا التليفون، ضربو مع الارض ولا جبد تليفوني، وراكو تعرفوا la suite. Donc هاد الشيء تقدر سميتك كيما بغات، تكون مغني ديال الكباريات، اكيد مغني كبير ما يقدرش يدير هكا، اكيد مغني اللي normal ما غيديرش هاد الشيء، اكيد اللي مغني واللي عنده سميتو ما غيديرش هاد الشيء. واه وليد، ماشي غير حشومه. اكيد اللي فهمتوش، اللي يكون مغني ديال الصح ويكون زعما représentatif. وانا غنقول لكم كلام اخر، راه هذاك عنده دابا la plainte وراه عند التسجيل. انا ماشي انا درت la plainte، كلشي راه هنايا، كلشي، شوفوا كلشي، الورق، كلشي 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 كلشي. تقدر سميتك اللي سميتك باش انت تقول لبنادم انا ال patron وانا الملك وانا هادي وانا شكون. علاش انت شكون؟ وشكون انت غتكون؟ انت وليت كتقول انت ملك. انا عندي تسجيلات، انا ما كنسجلش، ما كنديرش وما سوقيش. وشكون انت؟ ومايكل جاكسون كنت كتغني في الكباريات، راه معروفه، فهمتوا؟ باش بنادم ينوض ويضرب بنادم. بصح غادي نقول لكم واحد الحاجه، فرنسا كتديو حقكم، وراني من الصباح وانا مع les مع البوليس، يجيبوا لي حقي وغيجيبوا لي حقي. غير البوليس غيجيبوا حقي، وشي حاجة اخرى غتجيب لي حقي، فهمتوا؟ انا عمرو ما درت شي حاجة خايبه، عمرو ما هضرت في هذا السيد، عمرو ما زعما ما فهمتش. تجي وتطيح على بنادم شوفو ماشي مزيان قبل ودير فيه هذا الشيء وتقول انا سميتي هادي وسميتي هادي، ما غيصرى لي. المهم راكو شفتو كلشي. انايا المهم دابا غير دوك اللي كيديروا اللايفات ويبقاو هكا وهكا، stop دابا، ريدو عافاكم، الله يعطيكم الستر، خليو البوليس يديروا خدمتهم. راه البوليس ديال فرنسا واعرين في كل شيء. راه دخلت مشيت شفت الطبيب البارح، واليوم داروا لي l'expert، جابوا لي l'expert، زعما ماشي affaire صغيره، فهمتوا؟ راه كلشي غيتخرج فيها، وراه كلشي غيدير، وراه الحمد لله راهم كاينين. وهذا الشيء راه كيلغاو une tentative d'assassinat. واش فهمتوا شنو هي tentative ديال l'assassinat؟ راه السيد كان باغي يقتل السيد. هذا الشيء فرنسا ما كتضحكش بها. Voilà، ودوك اللي راكم كديروا اللايفات باش تطلعوا les vues وباش تطلعوا فيكم الخير، الله ينعل والديكم كاع فيكم، ربي ان شاء الله يخرجها فيكم 100 خطره. يا ربي تاخذ الحق في دوك اللي عاونتهم، اللي كدابا طالعين دابا كنتو كتسبوا فيه ولا هو راجل. الله يعطيكم ان شاء الله. اش تشوفوا هكا، كتشوفوه مضروب وكتشوفوا كتطلعوا اللايفات ما عرفتش انا كيفاش ما فهمتش العقلية ديال شي وحدين. انا الحمد لله درت اللي عليا، صافي، انا ما غنبقاش نهضر على هذا الشيء. ما باغيش. باغي غير بنادم ما يبقاش طالع كل يوم live وكل يوم كلمه، وواحد هذا وواحد هذا وواحد هذا. انا تلاقيت مع ناس بزاف، عمر ما صار لي شي مشكل. شكون فوت معاهم ال vacances، عمرو شي واحد ما وصل لي لوجهي. مع شي ناس عمره ما وصل لي شي واحد لوجهي. قعدت مع كل واحد، عمره ما صار لي هكا. يعني السيد هو اللي مريض، ماشي انا اللي مريض، فهمتوا؟ انا واخا هكاك نسمح، وهذاك انا ما كنديرهاش ليا، كنديرها باش ما تصراش. شحال من واحد صرات له، شحال من بنت صرات لها مسكينه ما تقدرش تهضر، شحال من وحده، وحقهم دوك الناس غنجيب لهم حقهم. باش شوفوا انا كيردني، وشوفوا البنت كي غادي يرد، يقد يرد شي بنت. وانا دوك البنات كلهم راني داير ال dossier وغنحقهم، فهمتوا؟ ماشي مغني، المغني ما كيديرش هذا الشيء. المهم الشيخ ديال الكباريات ولا شنو، فهمتوا؟ ما كيديرش. وجدوا 1 مليون غادي نمشيو نقتلوك. اش غتقتل؟